بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهاردة عن لغة الجسد في الأبقار وإزاي نقراها. هنتكلم عن رسائل الألم. البقرة لما بتشعر بألم دايما بيظهر عليها في صورة إشارة بتعملها، في صورة حركة بتعملها، بيبان عليها، بتقول لنا إن أنا بتألم. فلازم نفهم الإشارات بتاعة البقرة أو لغة الجسد بتاعة البقرة عشان نقدر نفهمها ونعرف هي عايزة إيه. البقرة عادة دايما بتقول اللي هي عايزاه، ما بتخبيش حاجة. يعني المهم ان احنا نعرف رسالة لغة الجسد بتاعتها. يعني لو فرحانة بيظهر عليها انها فرحانة، لو جعانة بيبان عليها انها جعانة، لو بتتألم بيبان عليها انها بتتألم. المهم نعرف الرسائل ديت اللي بتبعتها البقرة. ده بيبان في الأجزاء الجسم المختلفة بتاعة البقرة. يعني مثلا لو شفنا هنا الصورة ديت هنلاقي الألم بيتقسم إلى 3 سكورز أو 3 درجات. سكور 0 وده البقرة ما بتحسش بألم، وهي الصورة اللي على الشمال. سكور 1 وده بيبقى فيه ألم خفيف، وسكور 2. لو بصينا لانتباه البقرة وهي موجودة في العنبر بتاعنا، لو بصينا للبقرة اللي في الصورة الأولى على الشمال ديت، هنلاقي البقرة لوحة رقبتها وبتبص حواليها. البقرة اللي بتتابع الأحداث اللي حواليها، بتبص حواليها، دي بقرة منتبهة ولا تشعر بألم، بقرة كويسة. في حين ان لو دي بتبقى الألم بتاعها 0. في حين ان لو كان في ألم بتلاقي زي البقرة اللي قدامنا ديت النمرة 2، بتلاقي البقرة بيبقى راسها قدام تقريبا، ما بتلتفتش للي حواليها، ما لهاش علاقة بأي شيء حواليها، لأن هي مهمومة في نفسها، مشغولة بنفسها واللي بتشعر بيه من الألم. وهنشوف صور بتوضح الحاجات دي أكتر دلوقتي. عشان نعرف برضو البقرة بتتألم ولا لأ، هنشوف موضع الدماغ بتاعتها. لو لقينا موضع الدماغ بتاعتها مرفوعة لفوق زي الصورة الأولى على الشمال ديت، هتلاقي الدماغ بتاعتها تقريبا في مستوى العمود الفقري، يبقى دي بقرة كويسة لا تشعر بألم. دي سكور 1. لكن لو الدماغ بتاعتها نزلت شوية ناحية الأرض زي الصورة التانية ديت اللي في النص، بتلاقي دماغها نزلت شوية ناحية الأرض، دي البقرة دي بتتألم ألم خفيف، يبقى سكور 1. لو رقبتها نزلت للأرض أكتر من كده، نزلت بالشكل اللي احنا شايفينه ده في البقرة التالتة، سكور 2، دي الألم بتاعها زاد. ومش لازم طبعا نستنى لما البقرة توصل لسكور 2، مجرد ما نشوف البقرة دماغها بتنزل ناحية الأرض نعرف ان البقرة دي بتتألم، ونبتدي نشوف مصدر الألم بتاعها ايه. الودن بتاعتها، موضع الودن بتاعتها يقول لنا البقرة دي بتتألم ولا لا. يعني عندنا مثلا لو البقرة سليمة مش بتتألم، مفيش فيها حاجة، فبتلاقي الودان بتاعتها موجودة لقدام. والودنين الاتنين بتبقى متجهة للأمام وبتحركها حركات مستمرة قدام وورا قدام وورا، وكلنا شفنا الحركات دي طبعا. دي معناها البقرة دي سليمة، ما لا تشعر بالألم. أما إذا كان الودنين الاتنين بتوعها لورا، اهو زي ما احنا شايفين الصورة التانية دي، الودان بتاعتها موجودة ورا، دي معناها البقرة دي بتتألم، دي ألم خفيف اللي هو سكور 1. أما لو زاد الألم بقى سكور 2 زي الصورة التانية دي، بنلاقي إن الودن بتاعتها مرتخية زي ودن الحمل كده. يبقى إما الودنين موجودين قدام، يبقى في متجهين لقدام، يبقى في الحالة دي البقرة كويسة ما فيش فيها حاجة، أو متجهين للخلف، يبقى البقرة ديت بتتألم ألم خفيف. أما لو مرتخية خالص بالشكل دوت، فبيبقى البقرة بتتألم ألم كبير. طيب لو في ودن قدام وودن ورا، يبقى وضعها إيه؟ في لغة الجسد إيه في الأبقار؟ نركز ساعتها على الأذن اليسرى أو الودن الشمال. ليه؟ لأن الجانب الأيسر من الدماغ أو من المخ بيتحكم في الجانب الأيمن من الجسم.
يعني نركز ساعتها على الاذن اليسرى. لو الاذن اليسرى طالعه قدام يبقى خلاص مفيش مشكله، البقره دي لا تشعر بالم. اما لو كان الاذن اليسرى متجهه للخلف يبقى البقره دي بتتألم. وهنشوف بعد كده صور للحاجات دي يمكن في فيديو قادم ان شاء الله. هنبص لتعبيرات الوجه. برضو تعبيرات الوجه بتبين البقرة دي بتتألم ولا لا. يعني لو بصينا للبقرة السليمة اللي موجودة في الأول، الصورة الأولى ديت سكور 1، هي دي محتاجة تركيز شوية، معلش محتاجة تدريب حتة تعبيرات الوجه دي، بس بتتعرف برضو إن شاء الله. هتلاقوها إن الوجه بتاعها رائق، مفهوش أي انقباضات للعضلات، مفهوش اي انقباضات للعضلات، غير مثلا البقره الثانيه دي اللي هي بتتألم سكور 1. هنلاقي ان في حوالين عينيها كده في انقباضات موجوده، حتى الجلد تلاقيه سميك نتيجه انقباض العضله اللي بيبقى موجوده حوالين العين. زي ايه مثلا؟ زي الانسان لما يجي مثلا ياخد حقنه بتلاقيه غمض عينيه، وانقباضات العضلات حوالين العين او العضلات حوالين العين منقبضه، ده بيبقى الم. زي ما احنا شايفين في الصوره الثانيه ديت، فعلا في انقباض في العضلات اللي حوالين العين، بعكس البقره الاولى محتاجه تدقيق شويه، ان احنا نبص شويه. ادي العضله دي العضله المنقبضه، ادي برضو هنا العضلات منقبضة مشدودة لانها بتحس بألم. لكن البقرة العادية اللي ما بتحسش بألم بتلاقي الوجه بتاعها املس، مفيش فيه انقباضات للعضلات. هنا هي باينه بصوره اكبر ان اللي حوالين العين العضلات بتبقى منقبضه، بتبان الحته دي سميكه شويه. اللي فوق العين مش لازم عينيها تكون مغمضه، دي عينيها مغمضه، مش لازم في ساعه الالم عينيها تكون مغمضه، لكن بتلاقي العضلات مشدوده، العضلات اللي فوق العين. وبتلاقي زي ما قلنا الودان بتاعتها لورا. اما تشوف الودن لورا بتاعت الحيوان تعرف انه بيتألم، مش في حالته الطبيعيه. بتلاقي ان المخطم بتاعه او الانف بتاعه بيتحرك حركات تذبذبيه، يعني وكأنها بترتعش، حركات بسيطة متتالية، دي معناها ان هي بتتألم. وانقباض العضلات في الوجه زي ما قلنا بتلاقيها واضحة جدا اهي، بتلاقي حاجات سميكة في الوجه، دي انقباضات بتاعة العضلات نتيجة احساسها بالألم. طيب في حاجات تانية بتبين لنا ان الحيوان حاسس بألم ولا لا. يعني ممكن نشوفها بالصور بشكل احسن. ان البقره لو هي هنشوف مثلا الصوره ديت، في العامل اهو بيحاول يقترب من البقره. البقره هنلاحظ انها بتبص عليه، ولما يقترب منها اكتر برضه بتبص عليه، وتلاقي ودنها لقدام. يبقى البقره دي مش خايفه، البقره دي مش مريضه، البقره دي لا تشعر بألم، ودنها لقدام. العامل بيقرب منها بتبص عليه، مفيش مشكله خالص. ودلوقتي الصوره اللي جايه هتلاقي العامل قرب منها جدا، يعني زي كده اهو ابتدى يقرب منها، برضه بصاله وبرضه ودنها لقدام. دي معناها ان البقره دي منتبهه للي حواليها، دي مش خايفه، مش بتتألم. بعكس البقره اللي بعدها، هتلاقي ان البقره اللي بعدها هيبتدي اهو يقرب منها العامل، لكن هي بصاله مش بصاله. وهتلاقي الودن بتاعتها لورا اهي، الودن دي بتاعتها لورا اهي، ومش بصاله ولا مهتمه بيه. مش كده وبس، لما يقرب منها اكتر زي الصوره اللي جايه ديت اهو، قرب منها اكتر، البقره برضه مش بصاله ولا مهتمه بيه، وبرضه ودنها ايه لورا. ودنها ايه لورا، ده معناها ايه؟ ان البقره مش مهتمه بيه، البقره مشغوله بنفسها بس بالالم اللي هي حاسه بيه. يعني لسان حالها يقول ايه؟ يعني سيبوني في حالي، انا فيا اللي مكفيني، حاجه كده يعني. فدي علامه من علامات ان البقره بتشعر بألم، ان هي مش منتبهه للي حواليها، تقرب منها ما تبصلكش ولا تهتم، وفي نفس الوقت ودنها للخلف.
دي معناها ان البقرة دي بتتألم. طيب لما هي بتتألم او خايفة ليه ما جريتش منه؟ لان هي عشان الالم بتاعها مخليها ما عندهاش طاقة تقدر تقوم تجري، ما عندهاش النشاط اللي يخليها تجري من اللي يقرب منها. طيب حاجة تانية بتبين ان البقرة بتتألم ولا لا، الظهر بتاعها. ظهر البقرة لما يكون مستوي زي شكل زي سكور 1، ده معناه ان البقرة كويسة وظهرها مستقيم، دي سكور 1 يعني لا تشعر بألم. لكن الظهر بتاعها لو انحنى قليلا زي الصورة الثانية ديت سكور 1، هذا الانحناء بيدل على ان البقرة بتشعر بألم خفيف، ده سكور 1. لو هذا الانحناء زاد زي الصورة الثانية وسكور 2، يبقى هنا الألم بيشتد على البقرة، الألم شديد. يبقى ظهر البقرة نبص ليه، لو مستوي البقرة دي كويسة وسليمة، لو منحني شوية البقرة دي بتعاني من ألم، لو منحني كتير البقرة دي بتتألم بشدة. طيب العرج، احنا اتكلمنا على العرج في الفيديو اللي فات وقلنا الدرجات المختلفة بتاعته، ان العرج يعني لغة مش محتاجة ترجمة، مجرد ان احنا بنشوف البقرة بتزج يبقى عارفين على، او بتعرج يعني يبقى عارفين على طول انها بتتألم مهما كان درجة الألم، مهما كان درجة العرج اللي فيها. احنا قلنا العرج كذا درجة، اتكلمنا عنه بالتفصيل في الفيديو اللي فات. فلغة الجسد مهم جدا ان احنا نقراها في البقرة علشان نعرف هي بتحس بايه، عشان لو تعبانة نقدر نعالجها ونوفر لها ظروف مناسبة علشان تدي اقصى انتاج عندها. اللي ما بيعرفش لغة الجسد بيتعرف على ان البقرة تعبانة من حاجات بسيطة ومعروفة، يعني مثلا زي البقرة ما تاكلش الاكل بتاعها بالكامل، زي مثلا ان الانتاج بتاعها يقل، زي مثلا ان هي تكون منعزلة لوحدها. الحاجات دي معروفة والكل اعتقد عارفها. لكن اللي بيقرأ لغة الجسد بيعرف كتير اكتر بكتير عن البقرة، ويعرف ان البقرة بتتألم اكتر مما لو حد ما يعرفش لغة الجسد. يعني بقرة زي ديت اهي الظهر بتاعها مستقيم وراسها في مستوى تقريبا العمود الفقري، كويسة وسليمة وشكلها سليم وتمام وزي الفل، ما عدا ايه؟ ودنها لورا. يبقى عشان تعرف لغة الجسد ان بتتألم ولا لا هتلاقي ودنها لورا. حاجة تانية يدل على ان البقرة دي بتتألم غير ان ودنها لورا، لو بصينا للوقفة بتاعتها، البقرة السليمة لما بتكون واقفة بيبقى رجليها جنب بعض، رجليها الاتنين جنب بعض. لو بصينا للصورة ديت هنلاقي رجل قدام ورجل ورا. برضو الأرجل الخلفية هنلاقي رجل قدام ورجل ورا، يعني الاتنين الرجلين مش قدام بعض. دي معناها ان البقرة اما خايفة او بتتألم. لازم البقرة الطبيعية تكون رجليها الاتنين جنب بعض. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.